تمتلك روسيا أسلحة عدة من بينها منظومة صواريخ يارس المعروفة أيضا باسم RT-24 يارس، وهي النسخة الروسية من الصواريخ متعددة الرؤوس الحربية، وهي عبارة عن صاروخ باليستي حراري نووي عابر للقارات. تم اختباره للمرة الأولى عام 2007، وتمتلك روسيا ما يزيد عن 147 صاروخا من هذا النوع، بما فيها 135 منصة متحركة و12 منصة ثابتة ليارس. وهذه الصواريخ تسير على هيكل مكون من 16 عجلة، ويمكن أن يحمل الصاروخ 6 رؤوس نووية بقوة تتراوح بين 150 و 500 كيلو طن بحسب معلومات نشرتها وسائل الإعلام. فإن صاروخ يارس ثلاثي المراحل يزود ب4 رؤوس منشطرة يوجه كل منها ذاتياً، وتبلغ قدرة كل منها 500 كيلو طن. إن مزايا أوز 24 واضحة بشكل خاص، حيث يمكنها حمل ما لا يقل عن 250.0003 من الرؤوس الحربية النووية للصواريخ الفرعية لضرب أهداف مختلفة على التوالي، يصعب على العدو الدفاع عنه. وبعد التعديل في الفترة اللاحقة، يمكن أن يحمل من 8 إلى 10 رؤوس حربية نووية، والقوة مرعبة للغاية، ولديها أيضا قدرة اختراق قوية. إذا استخدمت أوز 24 لمهاجمة المدينة، سيتم القضاء على المدينة في لحظة. في اليوم الذي تم فيه إطلاق الصاروخ الباليستي أوز 24 بنجاح، تم تقييمه من قبل البنتاغون الأمريكي باعتباره أقوى صاروخ عابر للقارات في العالم اليوم. في عام 2015 أعلنت روسيا أن هذا النوع من الصواريخ كان مزوداً ب24 صاروخاً، وكلها تنتمي إلى القوة الصاروخية الاستراتيجية الروسية. هي القوة القتالية الأساسية للجيش في المستقبل. سلف صاروخ يوز هو الصاروخ الباليستي الروسي وRT-2 BM2، فهي تقريباً نفس الشكل، لا يمكن أن نرى أي فرق. ولكن في القوة وزن صاروخ يوز أكثر من صاروخ RT-2 BM2 بفاصلة. لا ترث يوز تقنية صاروخ الاحتراق السريع وتقنية تغيير مدار المناورة لRT-2 BM2 فحسب، بل تقوم أيضاً بترقية هاتين التقنيتين. في الوقت نفسه يتبنى صاروخ يوز أيضاً تقنية اختراق جديدة. بعد حرق الجزء الأمامي من الصاروخ، تبدأ متعددة الرؤوس الحربية المنقسمة في العمل بشكل مستقل، ولكل رأس حربي نظام توجيه خاص به ويمكنه العثور على هدف الهجوم بمفرده. هذا بالنسبة لنظام دفاع العدو سيكون ضغط الاعتراض أكبر، ولن يتمكن نظام الدفاع العام من اعتراض مثل هذا الهجوم. لدى يوز حالياً طريقتان للإطلاق، وهما الإطلاق الثابت والإطلاق المتنقل، ويتم إطلاق الإطلاق الثابت باستخدام صومعة. الإطلاق المتنقل هو استخدام مركبة النقل الموحد ذات 16 عجلة MZKT-79221 للنقل والإطلاق، وتحتوي مركبة الإطلاق هذه على جهاز مراقبة الطريق على رأس السيارة، ويمكنها تحليل ظروف الطريق بنشاط، وإبلاغها إلى كل تعليق على شاسيه المركبة، ثم يتم تعديل التعليق وفقاً للمعلومات المرسلة من مقدمة المركبة، مما يزيد من الإطلاق الأفقي للصاروخ. وفي نفس الوقت تستخدم المركبة محرك ديزل مصغر من 12 أسطوانة من نوع يامس -847، وتبلغ الطاقة القصوى للمحرك 588 كيلووات. وبعد العديد من الاختبارات، يمكن القيادة في درجة حرارة 50 درجة تحت الصفر. بالإضافة إلى مركبة الإطلاق هذه، يمكن أيضاً نشر يوز على القطار، لكن القطار ليس مناسباً جداً مقارنة بمركبة الإطلاق، لذلك يتم نقله بشكل عام على مركبة الإطلاق. وفقاً لتحليل الخبراء العسكريين الغربيين، قد يكون لدى يوز ICBM نوع تطلق من الغواصات من البحر ونوع تطلقه السفن، لكن روسيا لم تدعي أن لديها هذين النوعين. الآن دعنا نفهم معلمات الأداء الأساسية ليوز ICBMs. يبلغ إجمالي طول صاروخ يارس 20.9 متراً، ونصف قطر الصاروخ 1.85 متراً، والوزن عند الإطلاق 49 طناً. من حيث القوة فإنه يستخدم محرك وقود صلب، ويمكن أن يصل المدى إلى 11,000 كيلومتر، بينما تصل سرعته إلى 14.1 مخ، أي ما يعادل 4.8 كيلومتر في الثانية. في الصاروخ يوز 24 العابر للقارات باستخدام العديد من التقنيات الجديدة، بالإضافة إلى الرأس الحربي المنقسم الذي قلناه أعلاه، ولكن أيضاً تحسين تقنية مطابقة خريطة صواريخ كروز. عند اكتمال مطابقة الهدف، سيتم قفل الرأس الحربي تلقائياً على الهدف. في هذا الوقت، سوف يطير الرأس الحربي مباشرة إلى الهدف وينفذ دماراً استراتيجياً. عند الحديث عن ذلك، يجب أن يكون لدى الجميع فهم عام للصاروخ الباليستي يوز 24 يوز. كيف تم تطوير هذا الصاروخ القوي؟ فلنتحدث عن تاريخ البحث والتطوير الخاص به. قبل أن نتحدث عن أوز 24، دعنا نتحدث عن سلفه RT-2 BM صاروخ باليستي.
فإنه أول صاروخ باليستي عابر للقارات متحرك في العالم. في السبعينيات والثمانينيات كان كل من الاتحاد السوفيتي والولايات المتحدة يطوران صواريخ باليستية عابرة للقارات. وفي أواخر الثمانينيات أطلق معهد موسكو للهندسة الحرارية في الاتحاد السوفيتي مشروعاً مهماً لتطوير الصاروخ الباليستي أورتي-2 بي، والذي كان الاتحاد السوفيتي ينوي إكماله في صيف عام 1995. ولكن عندما تفكك الاتحاد السوفيتي في عام 1991 اضطر البرنامج إلى تعليقه، وفي عام 1993 فتح الرئيس الروسي البرنامج مرة أخرى، معتقداً أن هذا البرنامج لديه آفاق تطوير كبيرة. وفي هذا الوقت احتاجت روسيا أيضاً إلى صواريخ عابرة للقارات لتشكيل قوة صاروخية. لذلك أمر بمواصلة تطوير صواريخ باليستية أورتي-2 بي. في ديسمبر 1994 دخل البحث والتطوير للصواريخ الباليستية أورتي-2 في مرحلة الطيران التجريبي. وفي ديسمبر 1997 تمت محاولة إطلاق الدفعة الأولى من الصواريخ الباليستية أورتي-2 بي في قاذفة الآبار تحت الأرض. وهذه المرة تم إطلاق صاروخين، الأول كان قنبلة تدريبية، وكانت قنبلة التدريب هذه وزنها نفس وزن الصواريخ العادية، والمكونات والمعدات كاملة، والدور الرئيسي هو جعل الفنيين أكثر كفاءة في استخدام هذا السلاح الجديد. والثاني هو صاروخ عادي لم يتم تحميل الرأس الحربي النووي. وكانت عمليات الإطلاق سلسة، وكان معدل النجاح مرتفعا بنسبة 100%. ثم تم إجراء اختبارين آخرين وكانا ناجحين للغاية أيضا، لذلك تم تحميل الرأس الحربي النووي في التجربة التالية. ولكن بعد تحميل الرأس الحربي النووي لم يكن الصاروخ الباليستي أورتي-2 بي سلسا مثل الاختبار السابق، وفشل في اختبار الإطلاق الأول باستخدام الرأس الحربي النووي، وتم إطلاقه في وقت مبكر بعد إطلاق الصاروخ، وكانت العملية خطيرة للغاية. بعد ذلك لخص معهد الأبحاث هذا الخطأ، ووجد المشكلة فاصلة، وفي أقل من شهرين بدأ جولة جديدة من اختبارات الإطلاق، وهذا هو الإطلاق السادس للصاروخ الباليستي أورتي-2 بي. وهذا الإطلاق ناجح نسبياً، وبعد ذلك أجريت عدة اختبارات متحفظة. بدأ الصاروخ الباليستي أورتي-2 بي في الخدمة في روسيا. الخدمة من 1993 إلى 1997، أقل من 5 سنوات. على الرغم من أنه استخدم أساس الاتحاد السوفيتي، ولكن البحث والتطوير والتجارب اللاحقة كل ذلك تقوم به روسيا نفسها. وقد جعل الصاروخ الباليستي أورتي-2 بي العديد من الدول الغربية في الذعر أثناء خدمته، لأنه في ذلك الوقت لم يكن لدى العديد من البلدان أسلحة يمكنها الدفاع ضد الصاروخ. بالاعتماد على نجاح الصاروخ الباليستي أورتي-2 بي، فاصلة طورت روسيا صاروخ العابر للقارات 24 على أساس أورتي-2 بي بعد عامين. والآن لا يزال يورز وأورتي بي 2 القوة الرئيسية الأساسية في ساحة المعركة الروسية المستقبلية. على الرغم من أن يورز قوي جدا، إلا أن هناك مشكلة أيضا، أي أن الإنتاج صغير جدا. حتى لو كان الصاروخ يتمتع بأداء متقدم وموثوقية عالية وقوة قوية، لكن آفاقه وصلت إلى ذروتها، وقد تواجه توقفا تماما وتتغير إلى صواريخ أخرى في المستقبل. ما رأيك في هذا؟ من فضلك اترك تعليقا أسفل الفيديو. نراكم في العدد القادم.